صباح الخير اختي. عليكم السلام. مرحبا باختي. شوفي اختي، درك انت داويتي عندنا، عندك مشكل صحي في في صدرك، السعلة دايمة ديما حكمت لك. حكينا مدام على المرض تاعك، كيفاه كنتي مريضة وكيف احتاجيتي عندنا والنتائج اللي وصلتي لها. وكان عندي عام خاصك عام وانا مريضه، دارت لي السعله هنايا شغل حساسيه، وانا نسعل عام كامل. رحت للطباب بزاف، عطاوني دواء كي نشرب هذاك الانتيبيوتيك تنحالي ديك لا سيمان، ومن بعد مع بركه تعاود لي هكذاك. رحت بزاف طبا 6 ولا 7، ومن بعد ولاو نصحوني باش نجي لهنا الدكتور بالي على الابر الصينيه. ايوه جيت درت السيونس الاولى، حسيت روحي تحسن، بدات حالي سخانه، بدات السعله تخف عليا. دوزيام سيونس راحت نهائيا. الحمد لله. طروازيام سيونس ثاني حسيت روحي يعني اون ديغي با كنت راني مريضه العام هذا كامل. ولو ان شاء الله الحصه الاخرى، وان شاء الله نتمنى لاي واحد مريض يجي ويتجرب كيما انايا. الحمد لله وارتحت والحمد لله. صبتي الراحه مليح مليح. صبت الراحه بعد عام من لا سوفرونس، عام كامل وانا نسوفري. دوكا الحمد لله يا اخي مدام ما عطيناك حتى دواء، ما عطيتوني حتى دواء الا بالابر الصينيه، غير بالابر الصينيه، والحمد لله ارتحت بالابر الصينيه. بيان وكتحسي روحك مليح. الحمد لله يا ربي. داكور. كنت رقاد ما نقدرش نرقد الدنيا انني تاع الدار. ايوا تسعلي بزاف. مي دوكا الحمد لله نبات راقده، ما نسعل ما والو. دوكا راني الحمد لله. داكور. من قبل مادام تالمو انت كنتي تسعلي، قلتي لي قداه ما دوشتيش تالمو كنتي. انا قالوا لي ما تدوشيش، ما ندوش. قالوا لي في اوت انا قاعده نشرب في الماء سخون، ما نشربش الماء البارد. ما تما تبعت النصائح تاعهم. مي ودروكا مادام وليتي تدوشي عادي، دوك راني ندوش نورمال، راني هذاك نهار كليت لاكريم نورمال. بيان داكور. تسمى والادويه اسكو قاعده تشربي كيما تشربي؟ لا ما راني نشرب دوك حتى دواء. حبستي جميع الادويه والحمد لله. حبست الدواء باسكو كليتو بزاف حتى ضرتني ليستوما. ملي درت الابر الصينيه وليت نركش الدواء الحمد لله، حتى من ليستوما تاعي ارتحت. والحاله النفسيه تاعك بين نشوفك بين من قبل ودرك كاين فرق؟ من قبل كنت تباني حزينه كارهه مديكوتيا، دركا كيكون الانسان مريض تلقى المورال تاعو ماشي، وكيكون الانسان صحيح تلقاها اون فورم مليح. هي الحمد لله مدام. الحمد لله. ربي يشافيك ان شاء الله، ربي يدوم ما شاء الله تعيش بسلامه.